من شلون البرمجه شلون تاثر على الشخص. عندي واحد من الزملاء دكتور وعندنا بكليه تربيه بدون ذكر اسمه، مع انه ذكر القصه لكن ما ودي اذكر اسمه. يقول في الثمانينات اخر الثمانينات يكون كنت انا عن طريق وزاره الاوقاف وفد رايحين الى الهند. عرفت الفكره؟ زين شوي. ما اسمع. في قصه اعرفها بس ما ادري اذا هي ولا لا. نعم. هذا الدكتور هذا تقول من الدكتور بعدين على اساس انت منش انت. هذا الدكتور راح الى الهند مع وفد كويتي. يقول انا كنت متراس الوفد. يقول رحنا هناك استقبلونا، يقول لابس البشت وكذا، دخلنا الفندق. ريحنا اتصل علينا الريسبشن قالوا احنا عندنا في حفل نبيكم تحضرون ويانا في المسرح وغيره. كان الحفل قريب عند الفندق. يقول لبست البشت حفل وكذا، انا امثل الكويت لازم اروح هناك. فيقول لبست البشت ورحت، طلعت ورحت للحفل. يقول انا ويا واحد من اصدقائي، يقول لابس البشت واشق وكذا. يقول دخلنا ولا المسرح على شكل نص دائره المقاعد وكراسي. فيقول قعدت انا اول واحد بالنص والستاره مسكره. يقول بدا شوي شوي الناس يهلون يحضرون يدخلون. دخل الناس اكتمل هذا تقريبا 100 شخص موجود. يقول احنا قاعدين بعد فجاه وتفطر الستاره. يقول لما فتح الستاره ايش كان موجود؟ كان مثل قضبان او مثل قفص. فاجأت. بعد شوي ولد صغيره عمرها 12 13 سنه تدخل وتركض وتحييهم وتقول صفقنا لها. هذا يقول انا ماشي السالفه. اهدى شويه ولا يدخلون 12 اسد. الاسود الاسيويه، تعرفون الاسيويه المخططه هذا النمور يسمونها. هذه اقوى، هذه يعني متخرع يعني هذه من الاسود اللي اكبر انواع الاسود، هي نمور يسمونها والله ما ادري بس مخططه هذه اللي واحد طولها الكبر. بنغاليه يسمونها ايه؟ احنا قاعد نقول احنا متضايقين شلون كذا. فيقول انا ما اسمع. النمر الهندي ايه او بنغالي يسمونه المخطط هذا. على فكره الاسد اصغر منه بشكل مو طبيعي، لما شفت مره صوره في الاحجام كان هو شكله مرتفع بشكل مو طبيعي. حلو. يقول انا اخذت 12 اسد او 12 نمر، النمر الهندي نعم احسنتي. يقول لما بدا دخلوهم بعدين هديت يوم شفت اطقهم بالعصايه وكذا يتحركون نوعا ما هديت. المهم طقهم مني واحنا نصفق لها. يقول بعد شويه سواء جابت الحلقه هذه اللي فيها نار عرفتوها؟ داريه شبت عليها النار وحطتها. الطق الاول وينط واحنا نصفق، الثاني الثالث الرابع بالخطا نط طاح القفص. يقول بس انا بخليكم تعيشوا الموقف نفسه. يقول طاح القفص. هو طاح القفص طاح علينا. يقول انا قدامه. تدري شو يقول؟ ايش تخيل ايش يقول؟ يقول الطيحه كم يبي لها ثانيه تقريبا، ثانيتين القفص. يقول ثانيتين يقول شريط حياتي مر علي. حط نفسك في الموقف نفسه هذا. يقول شريط حياتي مر علي كل شيء زين، لا يقول اللي مو زين يقول فكرت فيه. شريط حياتي مر علي قفص نازل. شوفي اول شيء انا مستغرب يقول شريط حياتي مر علي وبنفس اللحظه يقول قمت فزيت يمكن ما حاش القفص الارض الا انا طالع برا. يقول من الرهبه يقول نطيت وطرت يقول بشتي صوب وعقال وصوب. يقول انا بس اشوف الباب. يقول الباب يمكن تقريبا يمكن 10 امتار بعيد عني بس يقول كان 10 كيلو بس بوصل له. 12 اسد مو شويه 12 اسد يعني تخيل انت الموقف هذا. يقول انا بدون وعي طرت ركض يقول طلعت من الباب ركضت منه يقول ركض يقول حافي. يقول لي حافي راكب ورحت الفندق. يقول ما ادري كان الاسد وراي. يقول دخلت الفندق ريسبشن اصعد الدرجه اركض اطيح افتح الباب اقعد اسكر الباب اسد على ظهري على الباب. يقول بعدين حسيت براحه. يقول بعد 10 دقائق بديت وعيت شويه راح كان دق علي التليفون كان اشيله ولا من الريسبشن رفيجي كلمه دكتور وينك يا قال هلا بشرني شلونك؟ قال لا الحمد لله. قلت وينك فيه؟ قال انا تحت في الريسبشن. قال الحمد لله امورك زين الحمد لله. قال بشر صار؟ قال لا يمكن 10 ماتوا. اوف 10؟ قال لي والله 10. قال زين السود وين صار عليهم؟ قال اي سود؟ 10 سود يعني 10 ماتوا شلون يعني؟ قال لا ال10 اللي ماتوا من الخرعه الباب واحد وكلهم نطوا فوق بعض وفي اطفال وفي حريم ماتوا 10 تقريبا منهم. زين وين السود صار عليهم؟ قال لا السود دخلتهم نياق طقتهم بالعصايه دخلتهم داخل سكرتهم. 10 ماتوا من الخرعه من الزحمه من الضيق وكذا كل واحد يظن الاسد اللي ياكله. في النهايه مات بشيء ثاني. مثل صاحبنا اللي بالقضاء بعيدها مره ثانيه مات بشيء ثاني. عرفت الفكره شلون انطباعي؟ طبعا انا ما اقول جو تشوفين اسد بالله ما راح اموت، لا طبعا، بس انا اقصد هذا كمثال، مثال كبير شويه، لكن فعلا هذا كمثال. اللي قال لي اياه الدكتور بشير رشيدي عشان بس اصدق اوثق المعلومه، قال لي الكلمه هذه. لذلك المثال هذا فعلا نبين. اذا انا
يعني يوضح اذا ترى افكاره تاثر. احنا اخذنا وقت طويل في كلام وتحدث عن الافكار وتاثيرها على مشاعرنا، بس مهمه انا لما اربطها بالطريقه هذه راح تبين اذا افكاري تاثر ولا ما تاثر. لذلك مهمه جدا طريقتي في التفكير في حياتي، في تعاملي مع الناس، في الاخرين، طريقه التفكير هي تاثر علي، يكون لها تاثير كبير على ان يكون افكاري ايجابيه ولا سلبيه. طيب لذلك انا اقول لا تخلي افكارك او مشاعرك او عفوا طريقه تفكيرك تاثر على سلوكك وعلى حياتك، ولا تخلي من قلبك مثل الاسفنجه، وهذا دائما اكررها، لا تخلي مثل الاسفنجه يمتص الهموم والاحزان، اي موقف يصير بزعل، اي موقف كذا، اي كلمه تروح لان انا حساس، لا تقدر تصير مو حساس، تصير عاديه. طبعا ما اقول الشخص يعني مو حساس يعني ما عنده احساس، لا. الحساسيه ان اي موقف افسره بطريقه مختلفه، او بطريقه يعني سبع العذر، لا ليش اخذ العذر هذا او الخطا هذا؟ تفضلي. بس موقف مثل هذا ما اظن راح افكر له بالموت. انا اكثر واحد بفكر نفسك، بس انا قاعد اقول مثال، شوف شلون في النهايه طلع تفسير، او شوف شلون اختلف الوضع هنا. استاذ. حتى الواحد الانسان اللي يعني يفكر بتفكير ايجابي يقدر نعم. يغير في سلوك الاشخاص نفسهم. يعني مثلا مرات التجربه هذه كانت بيني وبين واحده مشكله بس في طريقه العمل. جميل. يعني انا اعارض طريقه العمل. إيه. كلها مصلحه العمل مو شخصي ولا شيء. فصارت مساله شخصيه. فصار حطيتها شخصيه، انا عندي مبدا اني انا اعامل الناس معامله الاخلاق والاسلام. الحمد لله هذا شيء. اما مو معناه هذا اني انا اكره فلان ولا فلان اني يعني اوافقها على انه الخطا، لا. جميل. الخطا خطا والصح صح. احسنت. مثلا اني شالت ازدحم الامر بيني وبينها وشكل، اليوم الثاني اجي بالعكس وجهي بشوش واسلم عليها. حلو جميل. مع الايام اكتشفت إن قالوا عني بين منافقه. يعني انا عاملكم معامله المسلمين الاسلام، طلعت انا منافقه. تدري ليش قال الكلمه هذه؟ لانهم تفكيرهم اني انا لازم اكون يا بالطريقه هذه يا بالطريقه هذه، ما يفكر بتفكيرك، ما في حد طيب، لا ما في حد كذا. شوفي من المبادئ اللي انا استخدمها ايضا في التفكير عندي في البرنامج هذي، هو اني ابحث عن قدوه. بتخذ قرار في مساله معينه، وانت لو تفسرينها بالطريقه هذه، انا مثلا صار لي موقف معين، واحد من الناس سوى لي موقف وكذا، ابى اتخذ قدوه، شلون قدوه؟ يعني الشخص متخصص في هالمجال، لو بمكاني ايش راح يسوي؟ واحد غلط عليه ولا واحد غلط عليه كلمه، من احط قدوتي؟ احط الرسول صلى الله عليه وسلم. لو الرسول صلى الله عليه وسلم مر على موقف ايش راح يصير؟ انت لو بتذكرين اسم الرسول او موقف راح ترتاحين وراح تفكرين في تاخذين قرار ايجابي. طبقتها مره ويا واحد من الزملاء، طبقتها ويا واحد من الزملاء، كنت نفس الشيء قاعد وياه وكذا، كان في كلام بيني وبينه،